Salam alaikum. Les deux premières séances, nous avons une introduction générale à la comptabilité. La troisième séance sera consacrée à l'explication du plan comptable général marocain. Le plan comptable général marocain est un document très important. Il y a l'explication des cours prochains ou les exercices. Donc, le plan comptable général marocain fait deux parties. La partie obligatoire et la partie optionnelle. كل واحدة فيهم مقسمة على دو بارتي. لا بارتي الاولى من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5 اللي كتحتوي على دي كونط دو سيتوياسيون اللي كنحتاجوهم في لابوراسيون ديال لو بيلون، و لا دوزيام بارتي من لا كلاس 6 حتى لا كلاس 8 اللي كتحتوي على دي كونط دو جيستيون اللي كنحتاجوهم في لابوراسيون ديال لو سي بي سي. بينما لا كلاس 9 اللي كونساكري على كونطابيليتي اناليتيك، و لا كلاس 10 فيها دي كونط سبيسيو. اللي كيهمنا دابا هو لا كونطابيليتي جينيرال. وإلا تذكرنا لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي جينيرال فهما l'établissement de la situation patrimoniale de l'entreprise à partir du bilan ou la détermination de son résultat et ses composantes à partir du CPC. Donc إلا شفنا في هاد لو شيما فباش نديرو لو بيلون فحنا كنحتاجو دي كونط دو سيتوياسيون اللي هما من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5، ou باش نديرو l'élaboration ديال لو سي بي سي فحنا كنحتاجو دي كونط دو جيستيون اللي هما لا كلاس 6 و 7 و 8. إلا فتحنا لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان فحنا غادي نلقاو لا ميم كلاسيفيكاسيون من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5. سو سون دي كونط دو سيتوياسيون اللي تابعين لا كونطابيليتي جينيرال، و من لا كلاس 6 حتى لا كلاس 8 سو سون دي كونط دو جيستيون اللي تابعين تا هما لا كونطابيليتي جينيرال، و لا بارتي اوبسيونيل فهي كتحتوي على لا كونطابيليتي اناليتيك و لي كونط سبيسيو. بالنسبة لي كونط دو سيتوياسيون فهما لا كلاس 1 compte de financement permanent, la classe 2 compte d'actifs immobilisés, la classe 3 compte d'actifs circulants hors trésorerie, ou la classe 4 compte de passifs circulants hors trésorerie, ou compte de trésorerie lié à la classe 5. Les 5 classes ce sont des comptes de situation qui ont l'élaboration du bilan, alors que la classe 6 compte de charges, la classe 7 compte de produits, ou la classe 8 compte de résultats, فهما des comptes de gestion اللي كنحتاجوهم في l'élaboration ديال le CPC. ناخدو par exemple la classe 1. فعلا سميناها une classe حيت كتحتوي على un chiffre كتسمى une classe ولا une masse. يعني par exemple عندي la classe 1, la classe 2, classe 3, classe 4, classe 6, classe 7، وكل classe كتحتوي على des rubriques، وكل rubrique كتحتوي على deux chiffres. Par exemple, la rubrique 11, rubrique 13, rubrique 14, rubrique 25. وكل la rubrique فهي كتحتوي على des postes، و poste كيتكون من 3 chiffres. Par exemple, poste 111, 112, 213 إلى آخره. وكل poste كتحتوي على des comptes اللي كيتكونوا من 4 chiffres. و parfois كنلقاو ان سو كونت ولا كونت ديفيزيونير اللي كيتكون من 5 شيفر اللي كنلقاوه ديما اون بلو. هذه هي لا ستركتور ولا لا كوديفيكاسيون ديال لو بلان كونطابل ماروكان، واللي غادي نلقاوها في لا باج 4 من لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان دي زونتربريز. ديما les objectifs de la comptabilité générale l'établissement de la situation patrimoniale de l'entreprise à partir du bilan, la détermination de son résultat à partir du CPC. Le bilan غادي نلقاو في la page 46 et 47 du plan comptable général marocain les deux parties actifs et passifs. في la structure ديالو غادي نلقاو les classes ou les masses en rouge، غادي نلقاو en gras les rubriques، وغادي نلقاو les postes. في لو بيلون اخر حاجه كتكون عندي هما لي بوست، وما كيكونوش عندي لي كونط بور ان سامبل ريزون واللي هي لا ميتريز ديال لا طاي ديال الطابلو. الا كنا كنديروا لاباريسيون ديال لي كونط فغادي يكون عندنا واحد الطابلو كبير اللي ما نقدروش نفهموه الا شفناه. داكشي علاش درنا لو روغروبمون ديال لي كونط في لي بوست. باغ اكزومبل الا خدينا لا روبريك ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل فاحنا غادي نلقاو فيها لي بوست terrain, construction, installation technique, matériel de transport ou اللي هما بالضبط هادو. La rubrique 23 في la classe de اللي هي l'actif immobilisé غادي نلقاو فيها بالضبط هاد
les postes. Les terrain, construction, installation technique, matériel et outillage, matériel de transport, matériel de bureau et autres immobilisations corporelles, ainsi les mobilisations corporelles en cours. ناخذ exemple. مثلا عندي في la situation patrimoniale ديالي bâtiment ب 200,000 درهم. غادي نقلب في لو بيلون ما غاديش نلقاو ان تيتر اللي فيه باتيمون، ولكن الا مشينا لا كلاس 2 وبالضبط لا روبريك 23 اللي هما لي زيموبيليزاسيون كوربوريل غادي نلقاو لي باتيمون في لو كونت 23 21. دونك غادي نمشيو لي زيموبيليزاسيون كوربوريل في لاكتيف موبيليزي ديال البيلون وغادي نقلبو على انا بوست، فغادي نلقاو بلي لو كونت 23 21 كاين في لو بوست ديال لي كونستركسيون اللي هو 232 وغادي نمشيو للو بيلون ديالنا وغادي نعمروه ب 200,000 درهم. نفس الحاجه بالنسبه لو كونت دي برودوي شارج اللي هو لو سي بي سي، فغادي نلقاو فيه لي روبريك ولي بوست وما غاديش يكون عندنا لي كونت حيتاش ils sont regroupés في لي بوست. بالنسبه لي كلاس اولا لي ماس ديال لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان، احنا غادي نبداو لي كونت دو سيتياسيون اللي هما لو بيلون. فاول كلاس عندي هي لا كلاس ديال فينانسمون بيرمانون. الا شفنا فينانسمون يعني تنقولوا اون ريسورس، وإلا قلنا بيرمانون يعني كنقول شي حاجه دورابل، يعني لي ريسورس دورابل. ناخذ دي زيكزامبل. باغ اكزومبل لي كابيتو بروبر فهما فلوس ديالك نتا واللي حاطهم في لا سوسيتي ديالك باش يبقاو فيها اون لونغ بيريود، يعني اول حاجه سي اون ريسورس وثاني حاجه بيرمانونت. Le deuxième exemple, emprunt auprès des établissements de crédit. Par exemple, un emprunt chez la BMCE. كنعرفوا l'emprunt le minimum ديالو غادي يكون مثلا 4 ans 5 ans يعني كثر من عام. Donc c'est une ressource ou permanente ou la durable, donc غادي نلقاوها في les comptes de financement permanent. ثالث حاجه le fournisseur d'immobilisation. كنعرفوا بلي لو فورنيسور كيعطيني ان كريدي ديال 3 شهور شهرين 4 شهور ماكسيموم، ولكن لي فورنيسور ديموبيليزاسيون سو سون لي فورنيسور اللي كيعطيوني دي كريدي لواحد المده اكثر من عام. دونك اون فوا اون ريسورس اكثر من عام فانا غادي نلقاوها parmi les comptes de financement permanent. La deuxième classe هي l'actif immobilisé. Il a quand la première classe ce sont des ressources permanentes. La classe 2 كيكونوا فيها les emplois stables ou là les emplois immobilisés. ناخذ des exemples. Par exemple les frais de constitution. Les frais de constitution هما المصاريف اللي كنخسروا نهار فاش كنديروا la création ديال l'entreprise وقانونيا عندهم 5 سنين. دونك 5 سنين كتر من عام يعني خصنا ندخلوهم في لاكتيف immobilisé. ثاني حاجه لي باتيمون. انا مثلا عندي ان باتيمون فالإكسبلواتاسيون ديالو غادي تكون عندي كتر من عام، داكشي علاش غادي نلقاوها في لاكتيف immobilisé. لو تروازيام اكزامبل هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون. فلي تيتر دو بارتيسيباسيون مثلا انا بغيت نبارتيسيبي في واحد لا سوسيتي وحده اخرى اولا نبارتيسيبي في لا بورس مثلا، فلا بارتيسيباسيون ديالي راه كتكون اون بارتيسيباسيون استراتيجيك. كوم لي كندويو على لا استراتيجي فاحنا كندويو على اون لونغ بيريود اللي كتفوت عام. داكشي علاش كلشي هاد لي كونط غادي نلقاوهم parmi les comptes d'actifs immobilisés. La classe 3 هي la classe de l'actif circulant hors la trésorerie واللي هي liée à l'exploitation، يعني شي حاجه داخله مع لاكتيفيتي ديال لونتربريز شي داخل شي خارج. ناخذ دي زيكزامبل. مثلا لو بروميير اكزامبل هو لو ستوك دو مارشانديز. انا كنشري السلعه كنشري وكنبيع، ما عنديش انتيري باش تبقى عندي السلعه اكثر من عام، يعني ماكسيموم 3 شهور خصها تخرج، يعني شي حاجه داخله في ليكسبلواتاسيون قل من عام. داكشي علاش غادي نلقاها parmi les comptes d'actifs circulants. Le deuxième exemple les créances clients. لو كليون مثلا كيشري عندي السلعه بالكريدي، ما يمكنش نعطيه انا كريدي ديال اكثر من عام، والا غادي تكون اون كريونس immobilisée فحال لي فورنيسور ديموبيليزاسيون. داكشي علاش غادي نلقاها parmi les comptes d'actifs circulants. Le troisième exemple les titres et valeurs de placement. على عكس les titres de participation اللي عندهم une vision stratégique، فلي titres et valeurs de placement هما دوك لي titres اللي ممكن تشريهم اليوم و une fois يطلع الثمن ديالهم غادي تبيعهم غدا، يعني عندهم واحد لا دوغي صغيره واللي ممكن نقولوا قل من عام. داكشي علاش غادي نلقاوها parmi les comptes d'actifs circulants.
بالنسبة لا classe 4 le passif circulant hors trésorerie غادي نلقاو فيها les ressources d'exploitation يعني ce sont les ressources اللي قل من عام. ناخذ دي زيكزامبل. لو فورنيسور انا كنشري سلعه من عند لو فورنيسور بالكريدي، ولكن هاد لو فورنيسور راه ما غاديش يصبر عليا اكثر من عام، غادي يعطيني مثلا كريدي ديال 15 يوم، ديال 20 يوم، ديال شهر، ديال حتى 3 شهور. لو دوزيام اكزامبل سي لا سينيسيس. حنا تنعرفوا بلي شاك موا لونتربريز كتخلص اون كوتيزاسيون باترونال على سي بيرسونيل، داكشي علاش غادي نلقاوها في لا كلاس 4. Le troisième exemple, c'est l'État. وكنعرفوا بلي l'État c'est le mauvais créditeur، يعني ما يمكنش تصبر عليك الدولة أكثر من عام. داكشي علاش غادي نلقاوها في la classe 4 compte de passifs circulants hors trésorerie. بالنسبة لا classe 5 il contient les comptes de la trésorerie أو les disponibilités واللي غادي نلقاو فيها la trésorerie actif ou la trésorerie passif. Par exemple, la banque. أنا عندي فلوس في la banque. Donc c'est un emploi اللي غادي نلقاو في la trésorerie actif. Le deuxième exemple, la caisse. أنا مثلا عندي فلوس في la caisse. Donc c'est un emploi اللي غادي نلقاو في la trésorerie actif. بالنسبة لو troisième exemple, les crédits d'escompte. هما دي كريدي اللي كتعطيهم ليا لا بنك ولكن عندهم واحد المدة قصيرة. بالنسبة لي كونت دو جيستيون اللي تنحتاجوهم في ليلابوراسيون ديال لو سي بي سي فتلقاو لا كلاس 6 كي كونتيان لي كونت دو شارج. فأي شارج حملتها لونتربريز au cours de son activité فغادي نلقاوها في هاد لا كلاس 6. ولا كلاس 6 مقسمة ل 3 types de charges. كاينين دي charges d'exploitation يعني liées à l'activité normale de l'entreprise. كاينين دي charges financières liées au côté financier. وكاينين دي charges non courantes اللي هما دي charges exceptionnelles. ناخذ دي زيكزامبل. مثلا achat de marchandises. l'entreprise في l'activité ديالها كتشري وكتبيع في السلعة. داكشي علاش غادي نلقاوها في لي شارج ديكسبلواتاسيون وبالضبط في لو كونت 6111 achat de marchandises. لو دوزيام اكزامبل لي شارج دانتيغي. فحنا كنعرفوا بلي لونتربريز ملي كتاخد ان امبران شي لا بنك فهي اضافه لو رومبورسمون ديال هاد لومبران فهي كتخلص دي زانتيغي اولا فوائد. داكشي علاش غادي نلقاوها parmi les charges financières اللي كاينين في لا روبريك 63. Le troisième exemple, la rémunération des personnels. L'entreprise chaque mois كتخلص son personnel يعني داخله في l'activité normale ديالها داكشي علاش غادي نلقاوها parmi les charges d'exploitation. La classe 7 elle contient les comptes de produits. فبالعكس ديال la classe 6 اللي فيها les comptes de charge فلا classe 7 فيها les comptes de produits. وبنفس الطريقة باش نفرقها لا كلاس 6 لا كلاس 7 مفرقة وفيها la partie courante اللي فيها les produits d'exploitation les produits financiers و la partie non courante اللي فيها les produits exceptionnels. ناخذ des exemples. Vente de marchandises. فالونتربريز في l'activité normale ديالها كتبيع السلعة داكشي علاش غادي نلقاوها في لا كلاس 7 produits d'exploitation وبالضبط في le compte 7111. Le deuxième exemple, les revenus des titres de participation. فالونتربريز ملي كتاخد une participation اولا كتشري الاسهم من عند شي شركة اخرى الا وهي بغات تربح منها، يعني هادوك لي غوفوني اولا داك العائد اللي كتاخد سي ان برودوي فينانسيي. داكشي غادي نلقاوه في لا روبريك 73 اللي هما لي برودوي فينانسيي. Le troisième exemple, ce sont les produits de cession des immobilisations. Par exemple, l'entreprise a une machine قديمة وبغات تجددها مثلا غادي خصها تبيعها. Donc هاد l'opération c'est une opération exceptionnelle اللي ما كدارش كل مرة. داكشي علاش غادي نلقاوها parmi les produits non courants. في لا سيونس بروشين غادي نتعرفوا على لو بيلون بلي ديتاي دي ديتاي. غادي نتعرفوا على sa structure، غادي نتعرفوا على ses masses وغادي نديرو des exemples comment élaborer un bilan. Et à bientôt.